السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. عندما تقرر القيام برحلة سفر لقضاء الأجازة أو العمل، لابد أنك ستفكر ما الذي سينقلك إلى هذا المكان. فإذا كان سفرك بعيدا فلابد من تنقلك جوا لتصل إلى وجهتك، والكثير من الناس يشعر بالخوف والقلق عند ركوب الطائرة، وخاصة إذا كانت أول مرة له في فعل ذلك. لكن لا أحد ينكر أن الطيران وسيلة نقل ممتعة جدا لكثير من الناس، وتعد مهنة الطيران كأي مهنة أخرى تحتوي على الكثير من الأسرار. واليوم في هذا الفيديو سنتعرف على أغرب الأسرار التي لا تريد منك شركات الطيران أن تعرفها. ماذا إذا كان كلا الطيارين لا يستطيعون التحكم في الطائرة ويجب على شخص ما تولي القيادة؟ لربما تفكر الآن في مضيفين الطيران وتقول أنهم قد تم تدريبهم على هذا وهم من سيتولون هذه المهمة، ولكن الحقيقة لا. فالمضيفين لديهم مهامهم الخاصة ولا يعرفون الكثير عن الإقلاع والهبوط بالطائرة، فيمكن في هذه الحالة لراكب يلعب لعبة محاكاة الطيران القيام بذلك، فهو أكثر ثقة بالهبوط بالطائرة في هذه الحالة. هل يمكنك تخيل طيار بلحية كثيفة؟ تتطلب لوائح الطيران الفيدرالية تزويد الطاقم بأقنعة الأكسجين على ارتفاعات عالية، ومن المهم أن يتناسب القناع بإحكام مع الوجه، ولهذا السبب يجب على الطيارين أن يحلقوا اللحية تماما، وبالطبع لا تمنعك اللحية من استخدام القناع. في حالة فشل أحد المحركات بالطائرة، فما يحدث بالضبط في تلك الحالة؟ فإن الطائرة لديها القدرة على الطيران بمحرك واحد، فتستمر بالطيران على ارتفاع منخفض وبسرعة أقل، حيث يخترق الوقود أو تصبح أخف وزنا، وستكون قادرة إلى الصعود إلى ارتفاع أعلى، وسيبحث الطيار عن مكان سريعا ليقوم بالهبوط الاضطراري به. لكن ماذا إن تعطل المحرك في مكان ما فوق أحد المحيطات؟ هذا أيضا شيئا لا يدعو للقلق، فلا يوجد الآن في العالم مكان تكون فيه الطائرة بعيدا جدا عن إحدى المطارات، فقد يتوفر لها الوقت الكافي للوصول إلى إحداها. يتساءل الكثير من الأطفال والكبار عن هذه الآثار البيضاء التي تتركها الطائرات في السماء. يعتقد الكثير من الناس أن هذه الآثار هي المواد الكيميائية التي تنتجها الطائرات، لكن حقيقة هذه الآثار هي مجرد تكاتف يتشكل عندما تصطدم أبخرة الأعدمة الساخنة للطائرات بالهواء البارد للغلاف الجوي، كمثل عندما تنفخ في الهواء من فمك في البرد، وكل ذلك يتوقف على درجة حرارة الغلاف الجوي ومستوى الرطوبة. عندما تصطدم الطيور بالطائرة فسينتهي الاصطدام بموت الطيور، ف5% فقط من ضربات الطيور تدمر الطائرات، حيث يمكن للمحرك تحمل الاصطدام مع الطيور. فكم شاهدنا في الأفلام الطيور وهي تصطدم بالطائرة وتكسر الزجاج وتخفف الضغط عن المكسورة، ولكن كل ذلك في الأفلام فقط، فلا يحدث ذلك في الحقيقة. فنوافذ الطائرات مصنوعة من 3 طبقات من الزجاج القوي الذي يصمد أمام البرق والرعد، ولكن يجب على الطائرة التي اصطدمت بالطيور أن تعود إلى المطار لفحصها جيدا. ففي أمريكا الشمالية تخسر شركات الطيران بأكثر من 500,000 دولار بسبب ذلك التصادم. هل تعتقد أن الطيارون دائما يكونوا يقظون أثناء الرحلة؟ فحقيقة الأمر لا، فينام أكثر من نصف الطيارين في الهواء. فمن الجيد أنه يوجد هناك الطيار الآلي الذي يستطيع تولي الطيران في ظل تلك الظروف. قائمة الأشياء المسموح بحملها على متن الطائرة محدودة كثيرا، لا يمكنك أخذ الماء أو الأسلحة وخلافه، لكن ما لا تعرفه أنه يوجد هناك أسلحة في قمرة القيادة في كل الطائرات تقريبا، وتبرير وجود تلك الأسلحة بقمرة القيادة هي الأمان والسلامة. فهذه الأسلحة عبارة عن فأس حديدي، فتلتزم إدارة الطيران الفيدرالي بتجهيز كل الطائرات بفأس الطوارئ، حيث يمكن استخدامه في حالة نشوب حريق لفتح أبواب الطائرة، فيفضل عدم استفزاز الطيارين. هل تساءلت يوما ما الذي يحدث للنفايات في المرحاض على متن الطائرات؟ هل يتم تفريغها مباشرة في السماء أثناء الرحلة أم ماذا؟ يوجد صمام مانع للهواء في الجزء السفلي في المرحاض للحفاظ على الفراغ، وعندما نضغط على المرحاض تسمع صوت شفط الهواء، ولا يتم إلقاء النفايات في السماء كما تظن، فيوجد خزان خاص بذلك.
وعندما تهبط الطائرة يتم تفريغ محتويات خزان النفايات في شاحنة خاصة. يعتبر عصير الطماطم ثاني أكثر المشروبات شعبية بين الركاب، فيلاحظ الكثير من الناس أنه له مذاقا أفضل على متن الطائرات، ومن الصعب إدراك المذاق بشكل صحيح بسبب ضغط الطائرة. عندما ترى طائرات ضخمة تطير في السماء تندهش بالفعل، والمدهش أكثر عندما ترى هذه الطائرات تهبط باستخدام عدة عجلات صغيرة فقط، ويمكن لهذه الإطارات تحمل تلك الأوزان الكبيرة، وتصطدم الإطارات بالأرض بسرعة تزيد عن 170 ميلا في الساعة، أكثر من 500 مرة قبل أن تحتاج إلى الاستبدال. أكثر الأماكن تلوثًا على متن الطائرات هي الطاولات القابلة للطي التي تتناول الطعام عليها، فعندما فحص بعض العلماء بعض الطائرات في 26 مطارًا وجدوا بالطائرات جراثيم أكثر ب8 مرات من زر ماء المرحاض. وثاني أكثر الأشياء تلوثًا هو فتحة تدفق الهواء العلوية، ثم مقبض حوض المياه، ثم قفل حزام الأمان. لذلك لا تنسى أخذ المعقمات معك على متن الطائرة. يعتقد بعض الناس أن المكان الأكثر أمانا بالسيارة هو المقعد الذي خلف السائق، وفي الطائرة يعتبر الجزء الأوسط بها هو أكثر خطرا، ففي حالة وقوع كارثة يكون الأشخاص الموجودون في مقدمة الطائرة آمنين بعض الشيء، ولكن تعتبر المقاعد الخلفية هي أكثر أمانا في الطائرة. لماذا لا تكون نوافذ الطائرات مثل التي في شرفة المنازل؟ فربما يشعر الركاب بمزيد من السعادة إذا كانت كذلك. كانت النوافذ مربعة بالفعل لفترة من الوقت، تم استخدامها حتى ظهرت الطائرات النفاثة وانهار بعض منها في الهواء لمجرد أنها مربعة الشكل. فالزوايا الحادة بالنوافذ هي نقاط الضعف، حيث يتركز الضغط عليها على ارتفاعات عالية وسرعات كبيرة، ولهذا السبب أصبحت النوافذ مستديرة لتكون مقاومة للانهيار بسهولة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.